اليوم عندنا معلومة على démarreur تويوتا هيليكس sans turbo. العطل تاعنا تاع اليوم، الخطأ تاعنا تاع اليوم، نخلي لكم ملصق اسفل، اضغط على اسفل الملصق يعقبكم طول الشرح تاع الفيديو. مشاهدة ممتعة للجميع، ان شاء الله تستفيدوا. ما عليكم انتم غير دعمنا باشتراك وتعليق شباب من عندكم، يعني ابسط حاجة تقدروا تمدوها لي اشتراك وتعليق شباب من عندكم. دمتم برعاية الله وحفظه.